روح عطية، روحي مكانها، أبوس روحك أنت وشخيرك يسعد. روحي لا تفيقي من الله من جروحها. طول بالك طول بالك، معلش طول الزلمة. بدخيلك بس يا بنات، روح يا حيوانة. جيت الكف منه. روح مكانها. هيك انفوش صغير، هيك انفوش صغير كنا عم نعمل هيك. هاي روحي يلا يلا روحي. أنفض انت قولي